السلام عليكم بنياتي وليداتي، مرحبا بكم. اليوم بنياتي غندير لكم فيديو جديد باش نشكر جميع المتتبعين ديالي، بنيات بنات وليدات واخواتاتي من جميع الوطن، خارج الوطن داخل الوطن. وكثير كنشكر الشعب الجزائري، البنات وولاد اللي دخلوا عندي ودعموني واشتركوا معايا ولاو من الاسره ديالي. مرحبا بهم والف مرحبا، دعموني وشجعوني. واليوم غنشكرهم بزاف بزاف لانهم وقفوا معايا وشجعوني وطلعوا لي بزاف لي زابوني وشجعوني وعجبهم الفيديوهات ديالي. واليوم غنجاوب على الاسئله اللي عطاوني. اولا شكرتهم وعطيتهم تحيه كبيره من قلب القلب، وغادي نجاوب على الاسئله اللي عطاوني. كنجاوب عليها في الكومونتير، كيعطوني كومونتيرات وكنقراهم بكومونتير لانهم كيفرحوني وكيدخلوا لي الفرحه في القلب ديالي، لانني انايا الحمد لله كسبت اسره كبيره من الشعب الجزائري واسره كبيره من المغرب ومن مصر ومن جميع الدول العربيه كلهم. كسبت اسره جديده كنحبها وكنموت عليها. واليوم غنجاوب على الاسئله اللي جاوبت عليها في الكومونتير، غير جاوبت عليها شفويه، ودوكا غنجاوب عليها في الفيديو باش تشوفوا عمليه وتبعوا معايا بنياتي وليداتي واخواتاتي. ومرحبا بكم وتبعوا معايا من الفيديو حتى الاخر الدريات بنياتي. السؤال الاول اللي سالوا لي بنياتي وليداتي واخواتاتي، قالوا لي هذا المشقق راه ما غير صورتيه ما نجحش معاك، خاصك دينا فيه الماء وتشوفوا نغسلوا قدامك. وقلت لهم دخلوا الفيديو، راه درت لكم فيديو راه طيبت فيه وراه ما ساحش ليا، راه مزيان. علاش غنكذب عليكم الدرياتي بنياتي؟ ما غنكذبش عليكم لان العمر شحال بقى فيه حتى يبدا يكذب في اخر العمر ديالو. انا واحد المراه كنبلغ من العمر 60 عام، ماشي صغيره باش غنبدا نكذب على بنياتي وليداتي واخواتاتي. هذا المشقق كاين يقول لي لوحيه راه ما بقاش، ولا هادي كاين اللي قال لي كل واحد اش قال لي في كومونتير. انا كنجاوب هاد الناس كنقول لهم راه مزيان، انا غندير لكم العمليه قدامكم تتشوفوا الماء راه ما غاديش يسيح منه وراني طيبت فيه. وهذاك التمر اللي قالوا لي ثاني التمر، واش التمر طايب ولا لا؟ التمر عادي بحال هاد التمر، بحال عادي كتجيبي التمر بحال عادي كتاخذيه، كيكون طيب ومعجن، ما كيكونش داك القاصح. لان هاد المعجن كنحيدوا ليه هاد الجلده ديالته، كناخذوا غير اللب ديالو يعني هاد الوسطاني ديالو هو اللي باش غنلصقوا به الطاجين. هذا هو التمر اللي غنجاوب السؤال اللي جاوب على البنيات والوليدات. وسمحوا لي كنقول الدريات لانني انا كنقول الدريات لان هذا هو لغتنا الطبيعيه، وانا امراه بسيطه وطبيعيه كنهضر معكم بدون تحضير، بدون ورقه، بدون ستيلو. واخا انا ماشي اميه ولكن كنهضر بالبساطه لان هاد القناه ديالي ديال البساطه وبدون ما نزوق الهضره وبقى نزوق فيها. ما عنديش مع داك الزواق. كنبغي بنياتي وليداتي نهضر معاهم باللغه المغربيه الطبيعيه ديال الدار اللي كنهضر معاها بها مع وليداتي. هذا هو الطاجين المشقق اللي جاوبت عليه. وهذا الطين راه طين ماشي مجلج، طين كيكون ما مجلش هو اللي كتصلح مع اكثريه، لانني عزيز عليا انا هاد الطين اللي ما كيكونش مجلج. داك المجلج ما كيكونش كيعطيش البنه زوينه وماشي فيه داك الدهان اللي داهنين به، كيقولوا ماشي صحي. انا من عند الله ما كيهرب ليا منه خاطي، ما كنبغيش. هذا بالنسبه لهذا المشقق. وبالنسبه اللي وريتكم الطاجين قبل الاستعمال، خاصكم قبل ما تشريو الطاجين باش يدوم معكم ما يمشيش لكم مع هذا الشق، كتديروه في الماء، كتبيتوه في واحد الليله في الماء عادي، كتبقى في الليله كامله بغلاقته بكلشي اللي بحال هكايا، كيبات ليله حتى الغد، وكتخليه في واحد المكان يشرب داك الماء بوحدو. وكدهنيه بالزيت وكتخشيه في الفرن يكون ساخن وتوطي عليه درجه النار، توطي عليه تقولي مهيله،
وتخلي واحد ساعه الا ربع ولا ساعه، وتطفي عليه وتخليه في المكان ديالو، ما تخرجيه ما والو حتى كيبرد، يبرد الطاجين ويبرد الفران عاد خرجيه. ومني تبغيو تغسلوه، مني اول مره غتبداو ديروا طيبوا فيه، مني تخرجوه من الفران كطيبوا فيه واحد الاكله اللي هي غير البصله، حيت البصله كتخلي هاد الطين كيرطاب كيولي ناعم. كتشد ديك البصيله كتنقيها كتقرديها وكديري فيها شويه الزيت وكطيبيها على النار، ودائما النار ما كتحطيهاش ديريكت مع هذا، كتحطي واحد القزديره، كنقولوا قزديره بحال هكايا، كتحطي قزديره بحال هكا فوق من النار باش تنقص عليه العافيه، والعافيه مهيله، ما كتكونش العافيه مجهده، واخا تكون ديال الغاز ولا ديال الضو ولا اي حاجه، تكون العافيه اللي هي ناقصه من درجه الحراره ديالها. وإلا كانت الفاخر كنقولوا الفحم، طيبي على الفحم، الفحم ما كيدارش بزاف في المجمر، كيدار واحد 3 الفحمات تيشعلوا، وتحطي عليها الطاجين وتبداي مره فيما تشوفي داك الفحم بدا كيدوب كتزيدي بالفويخره، يعني كتعطيه واحد درجه الحراره مهيله باش تحافظي على الطاجين ديالك. ومني كيتقادى منه يعني كيوكح البلول كينشف، كتبغي تزيدي البلول، كتبغي تزيدي يعني الماء، ما تزيديش بارد، خاصو يكون الماء طايب وغليان، عاد تزيديه على الطاجين كيكون سخون. الا درتي عليه الماء بارد هذيك حتى هو كيطرطق الطاجين، واخا تكوني دايره ليه الترويض، واخا تكوني درتي ليه اي حاجه راه كيطرطق. خاصك تكبي الماء سخون طايب غليان، هو اللي غادي تزيديه في الطاجين ملي تبغي تزيديه البلول. ومني تاكلي وتسالي والطاجين كيخوى وتبغي تغسليه، تحطيه في واحد المكان حتى تيبرد، مني كيبرد عاد تغسليه، ولكن ما تغسليش بالماء بارد، غسليه بالماء سخون، لان الماء سخون ما غاديش تستعملي المواد الطبيعيه، الماء سخون كيحيد داك الدسام وداك الشيء طيبتيه، يا اما طيبتي السمك، يا اما طيبتي اللحم، يا اما طيبتي اي نوع من الاكل طيبتيه، كيبقى الدسام عالق في هاد الطاجين. باش ننظفوه غير بالماء سخون والملحه والخل، يعني هاد الخل البيض والملحه والماء سخون، ولا الحامض، كتشدي الحامضه كتقطعيها على جوج بحال هكايا، كتقطعيها راه ساهله. وكتشدي الملحه اللي هي عاديه، الملحه اللي كناكلو بحال هكايا بنياتي، كتشدي كديري الملحه بحال هكايا وكتبقاي تغسلي، كديري الملحه العاديه بحال هكايا وديري واحد نص حامضه، وكتبداي تحكي بحال هكا الطاجين بدون مواد ديك اللي كتكون ديال الصابون اللي كتغسلوا بها المواعن الاخرين. هاد الطاجين حساس كيبغيش ديك المواد، كتغسلي غير بهاد الملحه، هاد الملحه راه كتحيد الدسام وكتحيد كاع الريحه، واخا تكون طيبتي فيه الحوت ما كيبقاش فيه ريحه الحوت. وملي كتشليه بحال هكايا كديري، ملي كتشليه بنياتي كتشلوه بالماء سخون، الماء سخون هو اللي كتشلو به الطاجين، وكتغسلوا به الطاجين في الاول وفي الاخر دائما الماء طيب بحال هكايا، الماء طيب شتي بحال هكا الماء طيب كتغسليه، وكتقدري تخلي كاع الا كان شي حاجه عالقه ديري الماء طيب اللي هو غليان وتكبي عليه وتخليه في واحد المكان حتى كتلقاي داك الحراق ولا داكشي اللي شبر في القاع ديال الطاجين كيتحيد بوحدو بدون ادوات حاده، بدون الصابون ولا داكشي اللي المواد ديال التنظيف، حيت هاد الطاجين حساس كيشرب. وبالنسبه لواحد السؤال سالني واحد المتتبع ولا متتبعه، قالك الطاجين شراه وبدا يطيب فيه، بدا يطلق ليه واحد ليدام بزاف، ما بغاش يتقطع ليه داك ليدام كثير، بحال زقات الزبده ما عرف شنو كيطلق ليه، قال كيغسلو ويعاود ما كيتقطعش منه. هذاك راه هذاك ليدام اللي داروه في الترويض، اثناء الترويض كاين بعض الناس كنشوفهم كيديروا الشحمه، كيشدوا هاد الطاجين، هاد الطاجين ملي كيروضوه كيجيبوه وكيدهنوه بالشحمه بحال هكا من الداخل حتى كتولي الشحمه مقبصه على الطاجين، وتيخليوه فيها كتبات فيها، تيقولوا راه غادي يرطبوا. وهذيك الشحمه اش كتطرى
كيشربها الطاجين. حنا هذا الطين كيشرب اي حاجه درتي فيها زيت كيشرب، درتي فيها مواد خايبه كتشرب، كتبقى دائما معلقه. علاش حنا قلت لكم ما تغسلوش بالمواد التنظيف، لان مواد التنظيف كيشربها الطاجين. ومني تبداي طيبي وتحطيه في النار، واخا كتغسليه كيبان لك راه مزيان، غير كتشعلي عليه النار كتطلع ديك الماده كتذوب، كتطلع تعطي الريحه وكيطلع داك الدسام. ونصحته في الكومونتير قلت ليه غادي تغسليه بهذا الحامض والملحه والماء سخون، تبقى تكرر العمليه. ولا كان هذاك الدسام شاد حتى من التحت، دير الماء سخون غطسو كامل في واحد الباسينه ولا واحد البانيو فيه الماء طيب، يعني تكوني درتي ليه شويه الحامض وشويه الملحه ولا الخل وتحكها مزيان، ومن بعد كتخشيه في داك الماء طيب وتخليه وتعاود تغسلو وتكرر العمليه شحال من مره ولا جوج حتى كيمشي لك داك الدسام. لان داك الدسام راه شربوا في النهار الاول ملي كان باقي جديد. خاصكم تحرصوا في النهار ملي كيكون جديد دهنوه، قلت لكم عير ترقدوه في الماء حتى كيشرب الماء اللي هو عادي. ها هو شرب الماء كدهنوه بالزيت من كل جوانب، من هنا ومن هنا ومن كل غلاقه، وتخشيوه في الفران. مني كيحمى كتلقاو كتخرجوه من الفران شارب داك الزيت كيكون نقي، ما عمره ما غادي ياثر على ريحه ديال الطاجين. وكيبقى الطاجين عادي، هانتوما كتشوفوا طاجين عادي من داكشي كيعطي الماكله بنينه. وبالنسبه لواحد السؤال كيقولوا الطاجين ملي كيولي كحل بحال هذا اللون هذا صافي راه ما بقاش صالح للاكل. لا بالعكس، ملي كيكحل بالنسبه لهاد الطاجين ملي كيكحل الا عاد كيبنان وعاد كيزيان، وقد ما طال عندك الطاجين قد ما كتكون عنده الماكله ديالو بنينه وزوينه. على كل نهار واحد يشري طاجين من اول مره ملي كيطيب الطاجين كيكون باقي جديد، راه كيكون باقي ما مروتش، يلا اول مره ما كيعطيش البنه في الاول بحال في الاخر ملي كيولي عندك دايما عندك واحد العام وانت كطيبي فيه كتخشيه في الفران فوق المجمر فوق النار، يعني كيبقى عندك مده طويله كيبقى عندك الطاجين زوين. وبالنسبه للسؤال اللي قالوا لي ما غسلتيش لنا الطاجين في ديك الساعه، لان مبغاش نطول عليكم الفيديو، قلت لكم فمي قلت لكم غسلوه عادي وما تغسلوش بزاف من هنايا ما تغسلوش بزاف باش يبقى ها انتما كتشوفوا باش يبقى هاد التمر شاد لكم من هنايا وكيبقى حتى كيموت مع الطاجين. قلت لكم غسلوه بالماء سخون عادي وطيبوه فيه عادي، وانا غنكب لكم الماء قدامكم تتشوفوا واش الماء كيسيح، لان قالوا لي شي وحدين كبينا الماء باش نشوف كيسيح. ها هما هاد الماء اللي ها انتما بنياتي وليداتي، ها الطاجين اللي درت معاكم. انا غنحط سربيته ها هي ناشفه بيضه ناشفه، ها هي غنحطوا لكم هنايا. وهاد الماء اللي وريتكم الماء غليان والملحه اللي غسلت بها الطاجين وريتكم غنكبو هنايا باش تشوفوا معايا بنياتي. راه ميمتكم ما غاديش تكذب عليكم، راه الله شاهد عليا، حرام عليا انايا واحد المراه كبيره ما غاش هانتوما بنياتي. ها هو هي ما كيقطر ما والو، هانتوما كتشوفوا ها هما هي ما كاينش ما كاين حتى حاجه. هانتوما ها هما هانتوما كتشوفوا الزيت ناشف ما فيه والو. هانتوما باش غنكذب عليكم بنياتي، هذا هو الطاجين ديالنا مشقق. علاش غنكذب عليكم وانا واحد المراه مسنه كنبلغ من عمر 60 عام وزياده، لانني ما غاش نكذب عليكم شحال بقى في العمر. هذا هو الطاجين اللي ودريت معاكم بنياتي. والطاجين هذا لان هو ملي كتحطي منه واحد القصديره هي هذه كتحطيها فوق العافيه وكتبداي طيبي عاديه. كيبقى انا درت معكم فيديو فيه الحوت كواري وشتوني البلول راه باقي، ويعني ملي كيوكح لكم البلول كتزيدوا الماء طيب وكتبقاو كتخدموا. هذا هو طاجين. وبالنسبه لبنياتي قالوا لي خاصك كنت اللي كيشري ديال السمطه راه كيبقى مزيان. انا شاريه ديال السمطه اللي كيقولوا ديال الحديد، ها هو شاريه ونفس الوقت ها هو راه تفرقع معايا، شتي راه تشق معايا وتا هو صلحته. ها هو صلحته حتى هو درت ليه التمر وصلحته، حيت هذا كبير كيكون عندي العائله كثيره كندير فيه هذا الكبير، ومن تكون عندي عائله صغيره
كندير مع كنكون ما كاينش افراد كثيره كندير الاخر اللي صغر منه. ها هو فيه الصمطه، ومع ذلك راه تفرق عليا. راه كتشوفوا الشق، ها هو الشق صلحته، وها هو من اللور ديالو ما كنغسلوش مزيان وكنكرطو، كنخلي داك الشيء اللي فيه كيبقى شاد فيه، راه مزيان، كيبقى بحال درتي ليه واحد التبليطه واحد العجنه، كيبقى مزيان. هذا حتى هويا غنكب لكم الماء وغادي تشوفوا. ها هو غادي نحطوه هنايا قدامكم تشوفوا. ها هو الماء، ها هو الماء طيب. ها هو بنياتي، ها نتوما كتشوفوا. ها هو يا كنهزو كتشوفوا. ها نتوما يديا غنديرها لكم هنايا، ها هي يديا، ما كاين لا ما لا والو. ها نتوما كتشوفوا ما كاين لا ما لا والو، ما يسيح ما والو. علاش غنكذبوا بنياتي وليداتي المتتبعين ديالي؟ انا فرحانه بكم اللي تفاعلتوا معايا وعجبتكم، وانا بحال مهمتكم. اي حاجه اللي حبيتوها قولوها ليا، انا تحت الاشاره ديالتكم بنياتي اللي كنعرفوا غنعطيه لكم، وسولوني باي سؤال. وراه كاينين شي اسئله اخرى ما غنجاوبش عليها في الطاجين، ماشي ديال الطاجين، خارجين على الطاجين، راه غندير لكم فيديوهات. كاين شي بنياتي سولوني على شي ادويه ولا شي مواد طبيعيه ديال العيالات، اي حاجه غنوريها لهم، ولكن غنديرها لهم في فيديوهات يتابعوا معايا، يديروا الجرس ويبقاو متابعين معايا. غنعطيهم هذاك الشيء كله اللي بغاو وغنجاوبهم. وبالنسبه للسيده اللي قالت لي واش انت من اسفي، لا انا ماشي من اسفي، انا من الدار البيضاء، وحنا كنا مغاربه وكنا مسلمين بحال. وهذا الفخار تيكون في جميع المناطق ديال المغرب، وكيختلف ما بين الشمال والجنوب واسفي. كاين الطين ديال اسفي، كاين الطين ديال الصويره، كاين ديال الدار البيضاء، كاين الطين ديال الشمال ديال وادلاو. كل طين عنده اختلاف ديالو. المهم انا جاوبتكم بنياتي وما نكونش طولت عليكم، وشكرا ومرحبا بكم والف مرحبا الاخوان الجزائريين والجزائريات. راكم في القلب، كنحبكم بزاف، والمغربيات والتونسيات والمصريات كلكم، كلشي من جميع اقطار العالم. انا كنحبكم وكنموت عليكم. ها نتوما ما كيقطر ما والو، ها نتوما كتشوفوا. ها هو الماء كاين داخل، ها هو ما كيقطرش صافي.